السلام عليكم الاخوان. هاد النعيجه اللي كتبان هنا، هادي بالضبط، يعني خرجتهم الوالدة قالت لك فم الدار، خرجتهم حدا الدار، قالت لك زعما باش يسرحوا فيه شويه، وربطتها من رجليها، ربطتها من هاد الرجل، وسكينة بقات كدور كدور على واحد الشجره، كدور، هي شجرة صغيره، بقات كدور، يعني حتى ما عرفت تلوات ليها رجليها، ما عرفت دابا واش تهرسات واش شنو. اخوان عافاكم اللي كيعرف شي حل يقولوا لي الله يرحم الوالدين. دابا بقات فيا مسكينه حيت عندها جوج يعني جوج توام، دابا يمكن ملي كيبغيو يرضعوا فيها كيعذبوها. اخوان اللي عنده شي حل يفيدنا جزاكم الله، يعني واش كاينه شي طريقه. المهم انا نوريكم البلاصة بالضبط. المهم في هذه البلاصة بالضبط الاخوان، هانتوما كما كتشوفوا ربطتها هنا، بقات كدور، يعني بقات كدور حتى ولات القنبه صغيرة، يعني وتهرست في رجليها، والله ما عرفت دابا، ما عرفت واش تهرست بالضبط ولا شنو. هذه هي البلاصة فين ربطتها الاخوان. رجاء الاخوان الا كاين شي حل قولوا لي نديرو. دابا باغي نعيط على واحد الراجل يعني كيفهم شوية في هذا الشيء، انا عيط ليه زعما يجبرها ولا شي حاجة. اللي عرف شي حل الاخوان عافاكم يحاول يعني يفيدنا جزاكم الله. كما كتشوفوا الاخوان هذه هي النعجه بالضبط، ما عرفت دابا واش مهرسه واش شنو. ناري ناري راه مسكينه ما قادرش كاع تتحرك. اخوان جزاكم الله اللي عرف شي حل يفيدنا به الله يجازيكم. 100% غتكون مهرسه في هذا القنط بالضبط، حيت كتبان ليا سميتو رجليها غادا لقدام. اللي عارف شي حل الاخوان ما يبخلش علينا الله يرحم الوالدين. وسمح لنا الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.